فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة. أسعد الله صباحكم، السلام عليكم، مرحبا بكم أينما كنتم، مرحبا بكم من جديد. رسميا عبد الرزاق حمد الله ينتقل إلى الهلال على سبيل الإعارة. الهلال يحصل على خدمات المخضرم حمد الله على سبيل الإعارة. الزعيم يلتقي فلومينزي البرازيلي في ربع نهائي مونديال الأندية، وغيابات وإرهاق في صفوف الهلال قبل المواجهة الحاسمة. يستعد الهلال السعودي لمواجهة فريق فليميونزي البرازيلي في ربع نهائي بطولة كأس العالم للأندية 2025 في نسخة تاريخية من البطولة. ويعاني الهلال السعودي من نقص حاد في اللاعبين بسبب الإصابات التي تضرب صفوف الفريق، حيث من المؤكد أن يغيب ألكسندر متروفيتش حتى نهاية البطولة. كما عانى المهاجم البرازيلي ماركوس من إجهاض بعد المجهود البدني الذي قام به في مباراة مانشستر سيتي، حيث سجل هدفين وكان رجل المباراة. تلك العوامل دفعت إدارة الزعيم لتدعيم صفوفها بخدمات المغربي عبد الرزاق حمد الله حتى نهاية البطولة. وأعلن نادي الهلال السعودي عبر صفحته الرسمية على منصات التواصل الاجتماعي انضمام اللاعب الدولي المغربي عبد الرزاق حمد الله على سبيل الإعارة من صفوف مواطنه الشباب. وذكرت الصفحة الرسمية للهلال أن حمد الله سينضم إلى معسكر الفريق في مدينة أورلاندو يوم الأربعاء. كما ذكر النادي الشباب عبر حساباته الرسمية موافقته على إعارة حمد الله المغربي إلى الهلال، متمنى له توفيق في هذه التجربة. وكشفت تقارير صحفية سعودية أن نادي الهلال السعودي تلقى موافقة نادي الشباب لإعارة المهاجم عبد الرزاق حمد الله. إخواني، وصلنا إلى نهاية الفيديو، إلى حلقة قادمة إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.